الجمهور الجزائري. ان شاء الله بربي ما يكونش العنف، وحنا الجمهور رانا في المستوى، والحادثه تاع ايبوسي ان شاء الله بربي ما تزيدش تصرى. واليوم تمحيو الصورة. ان شاء الله اليوم راح نمحي الصورة بروح رياضية، راح نعبروا الشعور تاعنا في المدرجات، تشوفوا les banderoles ضد العنف ان شاء الله بربي، وان شاء الله بربي نربحوا. هذه هي. ان شاء الله نربحوا، ان شاء الله نربحوا. غير غير ان شاء الله نربحوا، ان شاء الله نربحوا، ان شاء الله بربي نتمناو الروح، ان شاء الله بربي نتمناو الروح الرياضية. انا كاع الجزائريين هذه نادي عمي ناديها الروراوه، ما تخلعنا لا مالي لا مروك. Coupe d'Afrique السنة تاعنا تعيطنا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. حنا جينا من بسكره واللي هزوا علينا نظره مش مليحة في ايبوسي، الله غالب جات من عند ربي. واليوم ان شاء الله نوروا لهم باللي رانا جزائريين وخاطينا العنف، وان شاء الله نربحوا 2-0، ماركينا محرز وفي غولي ان شاء الله. من بواقي، وان شاء الله نربحوا 2-0، وان شاء الله تكون ايه بتنا هنايا. خويا جاي من قلمه باش يشوف l'équipe nationale، وان شاء الله نروحوا للمروك وندو Coupe d'Afrique هذا ان شاء الله. تفضل. السلام عليكم، ان شاء الله اليوم نربحوا. حنا جينا من ولاية برج بعراريج بايتين هنا، وان شاء الله نربحوا 2-0 ان شاء الله. خويا جاي من مدينة الغزوات، نتمنى فوز المنتخب الجزائري 4-0، bien sûr الغزوات، وان شاء الله يماركي زوج ابراهيمي، واحد فاغولي وواحد بالفوضي ان شاء الله يا ربي. شروق جينا من خنشله باه نشوفوا l'équipe nationale 2-0 ان شاء الله، ابراهيمي فاغولي. جينا من عزابه وبربي ان شاء الله l'Algérie Coupe d'Afrique 2015.